دركا ندوق شوية، بسم الله. ما درتها ni لحم ni ال thon ni والو. سلام يا الحباب، واش راكم؟ مازال في اللون. اليوم نديركم la pizza carrée. السيد خمر la pizza carrée. درت هنا الكاس الماء الدافي، نزيد خميرة الخبز، نزيد وحده سكر، ديروا معلقه كبيرة تاع خميره الخبز، نخلط كل شيء. وندير الكاس تاع سميد الناعم، راني غاسل الكاس نسومول فين. دركا نخليه يخمر تجا غادي يشوف. دركا نغطيه هكا باش يخمر تجا غادي يشوف. يا حباب هنا قطع طوماطيش والثوم، داكي كوبير طوماطيش تيشيرت، نديرهم شوية زيت زيتون، شوية الملاح، سخمه شوية الزيت، شوية الملاح، نخليهم يطيبوا. voilà يا حباب خليته يخمر. دركا نزيد له نص الكاس زيت زيتون، نزيدو المعلقة كبيرة الخل. انا غاس نص الكاس زيت زمور، نجي قرانت للخل. دركا نخلط كلشي. نزيد جوج الكيسان الفرينة، راني غاسين الكيسان الفرينة. انا هذا هاوليك نزيد له الملاح، صندوق الملاح. نزيد لها شوية الماء الحباب، انا شوية بومه طرية. دركا نعجن عجينه هكا واحد 10 دقائق، لازم تكون طرية هكا. نضعها la pâte ني واحد 15 minutes. voilà يا الحباب هاولي كيفاش خرجت العجينة طرية. نخليها تخمر ونرجع لكم تشجعوا تشوف ادنوها لاوروين. نديرها جوج حبات سكر باش تنحي لها حموضه تاع الطماطم، ندير لها طماطم مصبره. راني غسلت حجورين سكر باش تسيكس السمن. ندير شوية الملاح، ندير شوية فلفل كحل، انا شوية الملاح. voilà يا الحباب هاوليك العجينة طلعت. دركا نقسم العجينة على 2. voilà نشد البلاطو، ندير زيت زيتون، ندير زيت زيتون، ندير هكا زيت زيتون باش تخرج لكم مقرمشه تفاص قرموش. نخليها هنا، نخليها هكا تخمر شوية. كنحل العجينة، كندير هكا الثقوب، نسخن هكا كيما الصفرشيط. نوريك الصلصه كيفاش خرجت. شوية زيت زيتون. هنا قليت فلفل، قليها فلفل، نديرها شوية زيتون، زيتون باين. ندخلها الى الفرن. الفرن لازم يكون حامي بزاف maximum. OK يا الحباب نزيد لها شوية الكزبر في الفوق، نردها الفرن. هاوليك la pizza يا الحباب كيفاش طابت. نزيد لها شوية هكا الكزبر، ما داتها ni le thon ni poulet، بدون لحوم. نزيد لها شوية زيت الزيتون. دركا نقطع la pizza نتاعي، بسم الله. هاوليك يا الحباب رقيقه. هاوليك يا الحباب la pizza carrée، شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله رقيقه.